أعوذ بالله من كل خائن زنيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. الحاضرين جميعا، الحسينيون الأوفياء، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. نرفع اسم آيات التهاني والتبريكات إلى مقام الإمام صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف، ومراجعنا لعظام الأمة الإسلامية جمعاء بمناسبة عيد الغدير، عيد الله الأكبر، سائلين المولى عز وجل أن يثبتنا وإياكم على ولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، وأن يعيد هذه المناسبة العطرة عليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. السلام على إمام المتقين الصديق الأكبر أبا الحسنين وأبا تراب يعسوب الدين أمير المؤمنين أسد الله الغالب علي بن أبي طالب. توجه أبي الفضل العباس عليه السلام نحو النجف الأشرف قائلا: أمن يا أبو الحسنين، طفهم قلبته مثلك يا حيدر باب خيبر قلعته. نرحب بكم في هذا المحفل البهيج، سائلين الله بحق هذه الليالي المباركة أن يعجل فرج صاحب الأمر ويجعلنا من المنتظرين المخلصين. كل عام وأنتم وعوائلكم الكريمة بألف ألف خير. السلام عليك يا أمير المؤمنين وسيد الوصيين ووارث علم النبيين وولي رب العالمين ومولاي ومولى المؤمنين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين، يا أمين الله في أرضه وسفيره على خلقه وحجة البالغة على عباده. السلام عليك يا دين الله القويم وصراطه المستقيم. نحكي في شق من نحتفل ندريها تتغاضى العدا، نحكي في شق من نحتفل ندريها تتغاضى العدا، واللي ضد النبي مشكوك امره بوالده. نحكي في شق من نحتفل ندريها تتغاضى العدا، واللي ضد النبي مشكوك امره بوالده. وبعيد الغدير ننتفض والحضر بالجنة يثبت موعده، بالشيعة الجنة تتباهى، بالشيعة الجنة، الشيعة الجنة، بالشيعة الجنة. والآن مع الكبير الطيب الأستاذ والرائد الشاعر ماجد قزار، استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. الحضور المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تهنئة للإنسانية جميعا وللأمة الإسلامية على اعتبار وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نهنئ الأمة الإنسانية والأمة الإسلامية بهذا الولاية الكبيرة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الموالين والثابتين على نهج الإمام علي أمير المؤمنين عليه السلام. من شوية الحفظ كبر ضريبة رحمة الله. فرحة الدنيا بغديرك حيدرة، يا عمود الدين وأعظم مفخرة. كل من والى النبي والى علي، المصطفى اللي قالها وسماه ولي، من عطر اسم المصايب تنجلي، علي اسم الكل مكان ينوره. مرهب الاعداء يا السيف درس، البات بفراش النبي ليلة امس، بس الك ردت يا مولاي الشمس، وهاي بالاسلام اعظم ظاهره. انت ذو الفقار يا ظل الرسول، وانت ابو الحسنين يا زوج البتول، ادري ما وافيك انا ما اقول، وانت داح الباب تشهد خيبره. علي من صولاته تهتز الجبال، مرهب صفوف العدا وقت النزال، علي حاضر للجواب بكل سؤال، علي بالما ندري بيه احنا درى، علي بالشدات للينخى حضر، علي ابن حسين دراء الخطر، والد الحجة الإمام المنتظر، والد العباس سبع القنطرة. علي لجد الآخرة باع الحياة، علي ما فد يوم خاف من الممات. بعال حسكم صيحوا صوت صلوات، بعال حسكم صيحوا كلكم صلوات، تبقى ايام الغدير منوره، تبقى ايام الغدير منوره. صلى على محمد وال محمد. شكرا جزيلا.